الحثالات من عاملين حالهم مثقفين وهيك شغلة كبيرة وراقيين كتير، انزعجوا كتير كتير إنه شو تمثال بيتهدم، تمثال بيتهدم لأنه حرام. يعني بحلب طبعا عم نحكي عن التمثال بحلب، شغلة كبيرة إذا تمثال هاد، تمثال بتنخرب، شغلة كبيرة كتير كتير. بينما أطفال صغار ماتوا استشهدوا على أيدي قسد، على أيدي كلاب قنديل، أطفال عم ينخطفوا من عند أهاليهم، من عند كلاب قنديل، عم يتاخذوا من قدام أهاليهم، وهن تحت السن القانوني، هن لساتهم قاصرين بالعرف الحديث، ومع هيك ما حدا له خبر، ما حدا شايف، عادي وأقل من عادي. ولكن تمثال حجر إنه يتكسر، هاد شغلة كبيرة، شغلة كبيرة عن جد، وتكبر في عين الصغير الصغائر عن جد، قسما بالله 100%. هذا الشاعر لازم تنخط هاي الكلمات بماء الذهب: وتكبر في عين الصغار صغارها، وتصغر في عين الكبير الكبائر. أتفه من هيك ناس قسما بالله. تقولي ترند أو خوارزميات، روح على تجيب هيك تفاهة. وهدول الفلول عاملين ذباب إلكتروني، وأي شغلة هيك بتمس الدين بتلاقيهم فورا، أوه، فورا أكيد هجوم، هجوم كاسح. وأي شيء له علاقة بالإنسانية، أي شيء له علاقة بالشعب المسكين، ما لهم علاقة، بيعملوا حالهم عميل حالك ميت خلص مثل بعضها. وفي منهم كتير، هي الفكرة، هدول في منهم كتير. لا حول ولا قوة إلا بالله. أحسن شيء.